عليكم يا شباب. هلا نحن بالبط اليوم نزلنا هاي البحرات طارون هين، 3 4، لحقنا وحدة مسافة بعيدة ورجينا اياها عمار. لحقنا الذكر من هون، دغر الفرور فراري. هاي طقيته انا من بعيد، كانوا بعاد، لو هي لو انه قريب شوي كنا اخذنا 2 من هون انا والسيد عمار، بس ما حنا حاسبين حساب انه يكونوا غطات بهي البحرة الصغيرة. هلا بنشوف شو الله بيرزقنا اليوم. احداث هي الشباب هنيك، هيا بالخير. ليكون على فكرة هون مليان دجاج مي. ها هلا وانا جاي من هونيك، وانا جاي من هونيك صار يطلع من العش وبيفوت بالمي. طبعا هي البحرات هون مثل الصبخات عاملين. اسمع صوتهم. مليان مليان. السلام عليكم ورحمة الله.